جبت لكم ابو مطعم يوميته ما يرضى ب 50 مليون، يومية ب 50 مليون ما يرضى. الله وكيله محمد كفيل. تعال خليني اشوفك يا ابو مطعم، شرط يومية 50 مليون ما يقبل ولا يقبل ولا راح يقبل. شوف هاي الفلوس نظف اسنانه بيها. ابو مطعم الا على العالم. تعال يوميته اكثر من 50 مليون. من اين مطعم هذا؟ هذا مطعم الجندول، 50 فرع عنده بالعراق، بس ببغداد موجود عنده خمسة فروع. اليوم احنا في فرع اللي بزيونه، شارع الرباعي، مطعم الجندول. تحسبوها 50 فرع ما يقارب بكل العراق، اذا كل فرع يطلع له يومية مليون، واغلب مطاعم الجندول تفتح ليل ونهار، شفتيه ماكو تعزيله، عيني باردة على ابو الجندول، كرف فلوس، يعني ما يرضى من كل فرع اقل شيء يوميا احنا اقل شيء مليون، 50 فرع هاي 50 مليون، ملاحقين يعني يا اخي. هذا الجندول 24 ساعة فتح صبح وليل، بس ببغداد عنده خمسة فروع. لا طمش من ليش قد تفتحون؟ 5:30 الصبح ل3 بالليل. من 5:30 الصبح لل3 بالليل يفتحون، يعني ما يطلع يوميا مليون كذب. 50 فرع على مليون هاي 50 مليون باليوم، اليوم الواحد يحسبوها بالشهر ايش قد؟ من يعرف؟ اللي يعرف يكتب لنا بالتعليقات. هذا مطعم الجندول. اعطيني انا اكل بلا ابيض بلا ابيض بلا ابيض بلا ابيض. هذا جبن. بلا جبن ولا ابيض، اثنينهم حساسيه. ايه اوفى البيتزا. نزل نزل نزل. والله يوميتكم 50 مليون، والله يوميتكم 50 مليون. ما شفت واحد من الجندول مريض، ما شفت واحد من الجندول عطل عنده feed pump سياره. 24 ساعة ليل ونهار، حتى بالفواتح ما يعزلون. الله وكيل حتى بالفواتح الجندول ما يعزل. يعني كرم. يوميته 50 مليون، يوميته ابو الجندول حتى كاي وجيمر يبيع بعد. اعطيني شيره. جيب شيره. ابو الجندول يوميته 50 مليون، واللي يقول لي شلون؟ 50 فرع بكل العراق، اذا كل فرع مليون هاي 50 مليون. اليوم احنا وين؟ الربيعي. بالربيعي بزيونه. اعطيني يابا خلي شيره. حتى بالفواتح ما تعزلون انتم، صلاة على محمد، حتى ترميم ما ترممون، قلوبايه ما تقعدكم. هذا الجندول. بس والله فعلا طيب الجندول. هاي بيتزا لحم؟ بيتزا لحم، هاي دجاج. لا دجاج ما اريد. ركز يا عدنان. ابو جناي البنوتات يحبون البيتزا. ايه زهراء تموت على البيتزا، زهراء ومريم يموتون على البيتزا. شلون طعمها؟ درجة أولى. وين زهراء؟ وين مريم؟ وين سارة؟ وين آمنة؟ وين استبرق؟ وين سراب؟ وين زينب؟ وين إسراء؟ اليوم مرتاح بلا عبوري والله. يوميته 50 مليون. أبو الزول الجندول. حسبت له يوميته 50 مليون. جابك ولد، انا فاهمك. عنده 50 فرع، هسه احنا فرع زيونا اللي بالربيعي. اذا كل فرع مليون، ولا تقول لي ما يجوز ما يطلع مليون، حيفتح بال5 الصبح ويعزل ب3 بالليل، يا لو يبيع حمص طلع يوميا مليون. لا عجل يطلع. طلع، وحتى بالفواتح ما يعزلون. عيني باردة على ابو جندول. ابو الجندول. عيني باردة على منو؟ ابو الجندول. عيني باردة على منو؟ ابو الجندول. عنده محل بالرباعي. زيونه بالربيعي. بالزيونه بالرباعي. ما بس انا 50 فرع بكل العراق. 50 فرع عنده. عجل هذا الرجال عنده فلوس. كرفوا فلوس عبوري. اكل بيتزا لحم. يابا الشاي موتته خاطر الله كرهتك. لا كل شو هتكرهني. حتى الشاي يبيع الجندول، حتى شاي يبيع الجندول. بعد وين يجي يصل؟ بقى هذا الشاي، بقى هذا الشاي 500. يلا 500 تحسبوه اذا يبيع 400 شاي 200 بالشهر 6. انا ابيع شاي جن ولمينا. انت بس عجينه. يعني ما حسبت لك بس اللحم عجين، ما حسبت البيتزا، القيمر والكاهي، الشاي، لحم عجين بالبيض بلا بيض. هتجرب الرباعي. نعم بتسمي البيع ما فتح السوبر ماركت وفضل. صلاة على محمد عجل ايش قاعد يكرفون؟ شاي بيعوا ب 500. ايه. 400 شاي 200,000 بالشهر 6. انت تبيع الشاي بربع ولا احكيك؟ يلا.